Mais s'il vous plaît, بركاو بركاو ما تيوتيليزيو le mot dépression à tort et à travers. يا اخي الانسان يحط عقله في راسه. عباكم كاين حاجات في الدنيا هذه حنا اللي نعيطوا لهم، نقول لهم كيما قالت كانت تقول ماما، نقول لهم بالحضن يا حبيبي. Dépression, dépression، على بالكم واش معناتها dépression؟ عباك واش معناتها dépression؟ الله يعافينا ويعافيكم، الله يعافينا ويعافيكم ويشفي الناس اللي عندهم صح la dépression، parce que la vraie dépression مولاها ما يعرفش يجي يقول لك راني في la dépression. مولاها يحس روحو راهو في دوامه، ما على بالو منين تبدا منين تخلص، وما على بالوش اصلا واش راهو يحس، وما يقدرش يشخص لنفسه بلي راهو في dépression. هذه la vraie dépression. Donc انت كي تقولي كل عام تحكمني dépression، la fin d'année تحكمني dépression، même الا ما كانتش حابة تحكمك، هاكي بالك من جوان وانت تعيطي لها كل عام توجديها. ما تنساش rendez-vous تاعنا تاع ال fin d'année. Dépression هي ماشي dépression.